الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 لا إله إلا لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحاجة المعتد الكهوم المعاني والنور الأكوان المتكونة العلوي صار الحق رباني الباقي الأسطار بمزن الأرباح المالية لكل متعارض من الجهر والأواني ونور كلامع الذي ملأت به كونك الحاجة وامكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ونشر حقائق يجمعها بالأكوان سراتك التالي. اللهم صل وسلم على طلعة الحق لحق كنز عظم إفادتك منك إليك إحاطة نور متلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة حائطة معرفة الكهوم والمعاني والنور الأكوان المتكونة العلوي سهل الحق رباني البرك الأصلع من زرع الأباء مالية لكل متعارض من البحور والأواني ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بامكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورش الحقائق عين معرفة الأرقام صراطك الدائم الأصحاب. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بحق الكنز العظم بفضلك منك إليك إحاطة النور المتلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتعمقة العائدة المركز الكوم المعاني ونور الأكوان المتكونة العلوي صاحب الحق الرباني البرك الأصعب نزول الأرباح المانية لكل متعرض من البحر والأواني ونور كلامها الذي ملأت به كونك الحارث من كلة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها أنس العقائد عين المعارف الأكوان صراطك التالي والأسلام. اللهم صل وسلم على جرة الحق بحق الكنز العظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة القائدة المركز الفهم والمعاني والنور الأكوان المتكونة العالمي صاحب الحق رباني البرك الأسعى منزل الأرباح المالية لكل متعرض من البهر والأواني والنور كلامه الذي ملأت به كونك الحارث الممكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها أرش العقائد والمعارف عن صراطك التالي والأسلام. اللهم صل وسلم على جرة الحق بحقك العظم إفادتك منك إليك إعادة النور المتقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة العائدة المركز الكون والمعاني والنور الأكوان المتكونة العلم صاحب الحق رباني الباقي الأصطعم مزن الأباهم يأتي لكل متعرض من البر والهواني والنور كلامه الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورش العقائد معكم صراطك التامل الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بحق الكنز العظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المتقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائجة مركز الكون والمعاني ونور الأكوان المتكونة العالمي صاحب الحق رباني البرك الأصطعم مزن الأرباح البالية لكل متعرض من البحر والأواني ونور كلامه الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عرش العقائد عين معارف الأكوان صراطك التالي والأسلام. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بحق الكنز العظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائدة المركز الفهم والمعاني ونور الأكوان المتكونة العلوي صاحب الحق رباني البرد الأصعب منزل الأرباح المالية لكل متعرض من البحر والأواني والنور كلامه الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورش العقائد عين معارف الأكوان صراطك التامل الأسلام. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بحق الكنز العظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة المركز الفهم المعاني والنور الأكوان المتكونة العالمي صاحب الحق رباني البرك الأصعب منزل الأباهم مالية لكل متعدد من البحر والأواني والنور كلامه الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورش العقائد عين معارف الأكوان صراطك التامل الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بحق الكنز العظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة المركز الكون والمعاني ونور الأكوان المتكونة العالمي صاحب الحق رباني البرك الأسرع لمزن الأرباح مالية لكل متعرض من البحر والأواني والنور كلامه الذي ملأت به كونك الحارث بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها ورش العقائد ونحن نقول صراطك التامل الأسلام. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بحق الكنز العظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتقسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحائطة مركز الفهم والمعاني ونور الأكوان المتكونة العالمي صاحب الحق رباني الباقي الأصعب منزل الأرباح المالية لكل متعرض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحاجة بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عرش عطائك المنهج الحق من سرادك التام الاسقام. اللهم صل وسلم على توحد الحق بحق المجد العظم، افادتك منك اليك احاطه النور المتقسم. صلى الله عليه وعلى اله صلاه تعرفنا بها اياه. اللهم صل وسلم على عين رحمه ربانيه والياقوته المتحققه الحاجه مركز الفهم والمعاني، ونور الاكوان المتكونه العالم بساحل الحق رباني. البركه الصعب مزن الارباح الماليه لكل متعلق من المهر والاواني، ونور اللامع الذي ولدت به كونك الحارس بمنزله المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق الذي تتجلى منها عرش العقائد لمعاذ الاقوام صراطك التام الاسقام. اللهم صل وسلم على طلعه الحق بحق كنز العظم، افادتك منك اليك احاطه النور المتمسم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتحققة الحالكة مركز الفهم والمعاني، ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق رباني. الباقي الأسرع من نزول الأرباح المالية لكل متعالج من البحر والأواني، ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحالكة بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على أهل الحق التي تتجلى منها عرش الحقائق أجمع أهل الحق. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بحق الكنز العظم، إفادتك منك إليك إحاطة النور المتقسم. صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. صلى الله عليه وسلم. يا ربنا بسرك المكنون وسر سره في الكون، وسر الاسم سر عين ذاته، وحق حق عين ذاته، وباسمك العظيم واسم ذاته، وباسمك الشامل للذوات، الظاهر الذي به قد استقر ظهوره عن كل فكر قد خطر، وباختفاء الباطن الذي ظهر سبحانه من ظاهر قد استتر. رب بماء غيبك النعيم، وسر سر علمك المسؤول، وببهاء عرشك المحفوظ، وجريان قلم مرفوض، وبكتاب حكمك المسطور، بعالم الحس مدى الدهور، وبالصمودية للسمداني، وبالربوبية للرحمن، وأحدية على الأعيان قبل بروزها إلى الأكوان، وبالألوهية للأزمان، وبالمعية بلا مكان، وحق حق عينك الغربي، وسين رسم صدرك السوري، وغين غيبك وصال السمد، ونون يكون العيون الهمد، وقال قرآن وصال صدقي، وكنز كنز معلوم بدقي، وحاي حمد أحمد المكرم، وداني ومني المطرسم، وسر الأملاك وجاه العظم، وكان ركن وراء الحرم، ونقطة العلم، ونقطة القدم، ونقطة غير شكلة الحكم. إني ما أنزلت ربي أنت إلي من خير فقير بتا، وقد توصلت بذي الأسرار إليك يا منور الأنوار، وبالحقيقة المحمدية، وبالعبودية العبدية، والأحمدية، وما للحضرتين لك ما لا يتلقى بقوسين، ومستوى سرير الأقلام، وما به توسل في الأرض والسماء. أن تجعل سلاكنا في حبك، حبك وهو مقتضى إلى قربك، واسلك بنا مسالك النجاة، ونجنا ربي من الآفات، واسلك بنا مسالك النجاة، ونجنا ربي من الآفات، واسلك بنا مسالك النجاة، ونجنا ربي من الآفات، ويسر الرزق الحلال بالهنا يا ذا الجلال والجمال، قطبنا عيوبنا استر واغفرن ذنوبنا كلا، ولا تشمل بنا عدونا، ولا تسلط ظالما ظلوما، ولا داعيا وقويا يوما، وطهر النفوس والأرواح والقلب والأسرار والأشباح، وطهر النفوس والأرواح والقلب والأسرار والأشباح، وطهر النفوس والأرواح الأرحام القلب والأسرار والأسماح يا رب فوق الفوق رب المعي ورب تحت تحت هو المعي بملكوت الجبروت رحموت وحوتك بهمة الرحبوت وعالم الغيب وعالم النعات وعالم الحس وعقل الثبوت والعز والكمال والبهاء وكبريائك وبالثناء ألف قلوب الخلق للجهاد حتى تراه قائم العماد وأيدنه بنا على عجل في شأننا هذا وتاليه جميعنا لوجه ميسر ولا تخيب لرجاء وخرج وهب لكل سالك مريد طريقنا المراد بالمزيد واطوي له بعيد كل بون واكشف له عن حضرات الكون حتى يشاهدك أنت حقا يقينا مرببة بتا وأسقيه ربي بما الغيوب وتوجنه كل تاج محبوب ورده منك ردا يؤتي وركبنه مركب النجاة وانقله بسر وسر اسمي وعطه بعز عزي اسمي وتكفي مؤونة العيال ما دام في ميدان ذات الحال وهب له المواهب السنية دنيا وأخرى عيشة مرضية يفتحه إلهي فيما يرتجي خير الفتوح يا قريب الفرج من فتن المحيا النجي والممات وهول قبره وهول السفرات ونورا ضريحه وأنسي وحشته وارحم ولا تيئسي وأعطي الكتاب باليمين وذكر الميزان يا معين على الصراط جعلك البرق وما شابه ومحلت من السماء ونجيه من الحساب والعقاب وارزقه في لقائك حسن العاق وتستجب دعاء من دعاك وتملك الذنب وجعلتك يا رب باسمك العظيم القدر وجاهز الجاه شفيع الحشر يا رب باسمك العظيم القدر وجاهز الجاه شفيع الحشر يا رب باسمك العظيم القدر وجاهز الجاه شفيع الحشر يختم لنا بالخير والسعادة وهب لنا حسنك والزيادة يختم لنا بالخير والسعادة وهب لنا حسنك والزيادة يختم لنا بالخير والسعادة وهب لنا حسنك والزيادة وصل يا رب وسلم على محمد عين الحلي والحلى وآله ومن تلا إلى القيام ما أظلم الجو وسرح الغمام اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق ربه والداعي العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.